بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فحياكم الله في هذا المجلس المتجدد من مجالس شرح متن الآجرومية والتعليق على شرحها التحفة السنية للشيخ العلامة محمد محي الدين عبد الحميد رحمة الله عليه. وهذا هو المجلس الخامس من هذه المجالس الذي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلها مجالس خير وعلم وبركة على الجميع. وكنا قد وصلنا في المجالس السابقة إلى علامات الإعراب، وقلنا إن علامات الإعراب تكون أصلية وفرعية. أما الأصلية فهي أو يعني تكون في الإعراب بالحركات التي هي الضمة والفتحة والكسرة والسكون. هذه هي العلامات الأصلية، تكون في الحركات الإعرابية. وأما العلامات الفرعية فتكون في الحروف سواء بإثبات هذه الحروف أو بحذفها: الواو، الألف، الياء، النون. ولكل علامة من هذه العلامات موضع أو أكثر من موضع. والحذف في الحروف يكون إما بحذف حرف العلة مثلا في الفعل المضارع، أو بحذف النون في الأفعال الخمسة إذا دخل عليها ناصب أو جازم. وأخذنا من ذلك علامات النصب، أو قبله علامات الرفع وعلامات النصب. قلنا علامات الرفع هنالك علامة أصلية كما تقدم وهي الضمة، وتكون في 4 مواضع: في الاسم المفرد، وفي جمع التكسير، وفي جمع المؤنث السالم، وفي الفعل المضارع إذا لم يتصل بآخره شيء ولم يدخل عليه ناصب ولا جازم. فهذه مواضع الإعراب في حال الرفع بالعلامة الأصلية التي هي الضمة. ثم ينوب عن الضمة 3 علامات هي الواو والألف والنون. الواو تكون نيابة عن الضمة في موضعين 2: في جمع المذكر السالم، وفي إعراب الأسماء ال5 أو الأسماء ال6: أب، أخ، حم، فو، ذو، وهنو إذا قلنا إنها 6 أسماء. وأما الألف فتكون نيابتها عن الضمة في موضع واحد، وهو إعراب الاسم المثنى. تكون في إعراب الاسم المثنى أو في تثنية الأسماء خاصة، فتنوب الألف عن الضمة، تنوب الألف عن الضمة. وأما النون فتكون علامة للرفع في الفعل المضارع الذي اتصلت به ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة، تسمى الأفعال ال5، فهي ترفع بثبات النون، تنصب وتجزم بحذف النون كما سيأتي. هذه علامات الرفع. قد قدمنا أن الرفع حكم، وهذه علامات لهذا الحكم. الحكم الثاني هو النصب، وله علامة أصلية وعلامة أو علامات فرعية تنوب عنه. العلامة الأصلية قلنا كل علامة أصلية لابد أن تكون حركة، إما ضمة أو فتحة أو كسرة أو سكون. هذه علامة أصلية، تنوب عنها الحروف كما تقدم. علامة النصب الفتحة تكون في 3 مواضع، تكون علامة للنصب في 3 مواضع من ال4 السابقة التي مرت معنا في الرفع. يبقى معها من هذه ال4 المواضع يبقى الاسم المفرد، ويبقى جمع التكسير،
ويبقى الفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، ولكن بشرط أن يدخل عليه ناصب، تكون علامته ماذا؟ الفتحة. وسقط ماذا؟ جمع المؤنث السالم. سقط جمع المؤنث السالم، سيأتيك إعرابه في النيابة. العلامات النائبة عن الفتحة 3 علامات: الألف والكسرة وحذف النون. الألف تكون علامة للنصب أين؟ في الأسماء الخمسة، على ما تقدم في تفصيل هذه الأبواب كلها، لكن هو للتذكير حتى ندخل يعني في الباب الذي يليه، وقد يعني راجعنا هذه المسائل. قلنا ينوب عن الفتحة ماذا؟ الألف في الأسماء الخمسة، والكسرة في جمع المؤنث السالم، فينصب بالكسرة نيابة عن الفتحة. وأيضا ينوب عن الفتحة حذف النون في الأفعال الخمسة إذا دخل عليها ماذا؟ إذا دخل عليها ناصب في الأفعال الخمسة. كذلك يعني مما يمكن أن يقال أن هذه العلامات لا بد لها من عوامل، سواء كان العامل فيها يعني عاملا لفظيا أو كان عاملا معنويا. حتى الرفع عامله معنوي، مثلا في المبتدأ عامله الابتداء مثلا. قد تحدثنا عن العوامل وقسمناها على تقسيم واضح في الدروس الماضية حتى لا يعني نعيد ما سبق. الآن الحكم الرابع أو الحكم الثالث وهو الخفض أو الجر. الخفض تسمية الكوفيين، والجر تسمية من؟ تسمية البصريين. وقلنا إن المصنف رحمه الله الذي هو ابن آج الروم اعتمد مصطلح الخفض، ولا يعني بذلك أنه على مذهب الكوفيين، لما قدمناه في المجلس الأول وفي الشرح الأول أيضا للآج الرومية. فعلى كل حال هذا هو الحكم الثالث، الخفض. له علامة أصلية وله علامات نائبة كما تقدم أيضا في الرفع والنصب. نحاول بإذن الله أن ننتهي من الخفض هذه الليلة. بقي معنا متسع، أخذنا علامة الجزم ويعني أنهينا علامات الإعراب حتى ندخل في الأفعال وفي بقية الأبواب بإذن الله سبحانه وتعالى. تفضل يا شيخ. نعم، الكسرة والياء والفتحة. المصنف رحمه الله يجمل على عادته، ولكن على التفصيل السابق نجد أن الكسرة هي العلامة الأصلية، وأن الياء والفتحة علامة فرعية. وحينما قلنا إن العلامات الفرعية تكون في الحروف فهذا على سبيل التغليب، وإلا فقد تأتي الكسرة علامة نائبة كما في جمع المؤنث السالم، وقد تأتي الفتحة علامة نائبة كما سيأتي في هذا الباب بإذن الله. فقولنا إن العلامات الفرعية تكون في الحروف هذا من باب التغليب، وإلا فلا يمنع أن يكون هنالك بعض الحروف أو بعض الحركات الأصلية تكون أيضا أحيانا في النيابة. نعم. وأقول يمكنك أن تعلم أن الكلمة مخفوضة إذا وجدت فيها واحدا من 3 أشياء: الأول الكسرة وهي الأصل في الخفض، والثاني الياء، والثالث الفتحة، وهما فرعان عن الكسرة. ولكل واحد من هذه الأشياء 3 مواضع يكون فيها، سنذكر ذلك تفصيلا فيما يلي. قال الكسرة ومواضعها. قال فأما الكسرة فتكون علامة للخفض في 3 مواضع: بالاسم المفرد المنصرف، وجمع التكسير المنصرف، وجمع المؤنث السالم. نعم، بدأ بالعلامة الأصلية للخفض وهي ماذا؟ الكسرة، وقال إنها تكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الاسم المفرد، وخصصه
بالاسم المفرد المنصرف، بالاسم المفرد المنصرف. وفي جمع التكسير أيضا المنصرف، لأنه من الأسماء المفردة ما يمنع من الصرف كما سيأتيك، فلا تكون الكسرة علامة له، وإنما تكون العلامة الفتحة نيابة عن الكسرة في موضع الخفض. وكذلك قال في جمع التكسير المنصرف، لأن من صيغ جمع التكسير ما يمنع من الصرف، وهي ما تسمى بصيغ منتهى الجموع، وهي صيغتان مفاعل ومفاعيل كما سيأتيك. وجمع المؤنث السالم، وجمع المؤنث السالم هذا هو الموضع الثالث من مواضع الإعراب بالحركة الأصلية التي هي الكسرة. نعم. وأقول للكسرة ثلاثة مواضع تكون في كل واحد منها علامة على أن الاسم مخفوض. الموضع الأول الاسم المفرد المنصرف، وقد عرفت معنى كونه مفردا ومعنى كونه منصرفا أن الصرف يلحق آخره. نعم. الموضع الأول قال الاسم المفرد المنصرف، وقد عرفت معنى كونه مفردا. قد تقدم أن المفرد في النحو قد يقابل المثنى والجمع، وقد يقابل الجملة وشبه الجملة. فتجد مثلا في أبواب النداء مثلا، أو تجد أن المنادى مفرد أو شبه جملة، بمعنى أن يكون مضافا أو شبيه بالمضاف. فمثلا قولك يا محمد المنادى مفرد، وقولك يا أبا عبد الله المنادى شبه جملة لكونه مضافا ومضاف إليه. وفي قولك مثلا يا حسنا وجهه يسمى الشبيه بالمضاف، فهو يقابل المفرد. في أبواب الخبر مثلا يقال الخبر إما أن يكون مفردا، لا يعنون بالمفرد هنا ما يقابل المثنى والجمع، إنما يعنون به ما يقابل الجملة وشبه الجملة، فيكون الخبر إما مفردا أو جملة فعلية أو اسمية، أو يكون شبه جملة، إما أن تكون جارا ومجرورا أو يعني ظرفا. فإذن المفرد له إطلاقات عند النحاة لا بد من ضبطها. فمثلا يقال لك المنادى أو الخبر مفرد، وتجد أنه مثنى، يقال لك الرجلان قائمان، يقال لك الخبر مفرد. لا يعنون بالمفرد ما يقابل المثنى والجمع، إنما يعنون أنه ليس جملة وليس شبه جملة. هذا مما ينبغي أن يضبط. فهو يقول هنا قد عرفت معنى كونه مفردا، وهذا من ما ينبغي ضبطه في دراسة النحو. ومعنى كونه منصرفا أن الصرف يلحق آخره، ثم سيعرف لك الصرف. نعم. قال والصرف هو التنوين، نحو سعيت إلى محمد، ونحو رضيت عن علي، ونحو استفدت من معاشرة خالد، ونحو أعجبني خلق بكر. فكل من محمد وعلي مخلوط بظهور حرف الخط عليه وعلامة خطه الكسرة الظاهرة، وكل من خالد وبكر مخلوط بإضافة ما قبله إليه وعلامة خطه الكسرة الظاهرة أيضا. ومحمد وعلي وخالد وبكر أسماء مفردة وهي منصرفة للوقوع التنوين لها. نعم. قال والصرف هو التنوين، الصرف هو التنوين. وقد تقدم أن التنوين 4 أقسام: تنوين التمكين، وتنوين التنكير، وتنوين المقابلة، وتنوين العوض. فصلنا في هذا في علامات الاسم، ومن علاماته التنوين. والمقصود بالتنوين هنا تنوين التمكين، وتنوين التمكين هو الذي يبين أن الاسم متمكن في الاسمية، أن الاسم متمكن أمكن، لأن الاسم متمكن في الاسمية، وهنالك متمكن أمكن، وهنالك اسم غير متمكن في الاسمية. فالمتمكن الأمكن هو الذي يكون مصروفا، بمعنى أنه يقبل التنوين
ويجر بالكسرة. والمتمكن غير الأمكن هو الممنوع من الصرف، فلا يقبل التنوين ولا يقبل الجر بالكسرة. والاسم غير المتمكن هو الاسم المبني، هو الاسم المبني. فالمقصود بالصرف أو المقصود بالتنوين هنا هو تنوين التمكين الذي يلحق الأسماء للدلالة على تمكنها في الإسمية، للدلالة على تمكنها في الإسمية، أنها تقبل علامات الإعراب كلها، تقبل الفتحة، تقبل الضمة، وتقبل الكسرة، وتقبل التنوين. فكونها تقبل يعني هذه العلامات كلها يدل على أمكنية الاسم في الإسمية. وكونها يعني لا تقبل بعضها مثل التنوين والجر بالكسرة، هذا يدل على أنها غير أمكن، هو متمكن لكنه ليس أمكن، وهذا الممنوع من الصرف. طيب ما الذي قصر به عن درجة الأمكنية؟ أنه شابه الفعل، أنه شابه الفعل، سيأتيك في الممنوع من الصرف. فلما شابه الفعل لم يقبل الأشياء التي لا يقبلها الفعل. الفعل لا يقبل التنوين ولا يقبل الكسر، إلا أن تكون هذه الكسرة ليست علامة إعراب، وإنما علامة تخلص مثلا من التقاء ساكنين. ولذلك قلنا الاسم يرفع وينصب ويجر، والفعل يرفع وينصب ويجزم، والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزم. فلما شابه الاسم شابه الفعل في هاتين الخاصيتين منع من الصرف، فلا يقبل التنوين ولا يقبل الكسر، وسيأتيك وجه المشابهة في الممنوع من الصرف بإذن الله. فإذا كان لا يقبل هذه العلامات كلها أو لا يقبل هذه العلامات كلها، لا يقبل يعني أن يكون معربا، لا يقبل الرفع بالضمة، ولا يقبل النصب بالفتحة، ولا يقبل الجر بالكسرة، فإنه يكون غير متمكن. لماذا؟ لمشابهته الحرف الذي لا يقبل شيئا من ذلك. الحرف دائم مبني، والفعل قد يبنى وقد يعرب، وإذا أعرب وهو الفعل المضارع لم يقبل بعض الحركات، لم يقبل الكسر ولم يقبل التنوين. فإذا سلم من مشابهة الفعل وسلم من مشابهة الحرف كان اسما متمكنا أمكن في الإسمية، يقبل جميع العلامات ويقبل التنوين. واضح هذا التفريق؟ فهو هنا ينبه على هذا، ومثل بالأمثلة: سعيت إلى محمد ورضيت عن علي واستفدت من معاشرة خالد وأعجبني خلق بكر. تنوع الأمثلة عند المصنف وتنويعها ذكرنا أنه يكون لغاية تعليمية. قد تقدم أن عوامل الخفض كم؟ 3 عوامل: إما أن يخفض الاسم أو يجر بحرف الجر، وإما أن يخفض ويجر بماذا؟ بالإضافة، وإما أن يخفض أو يجر بماذا؟ بالتبعية. فهو الآن حاول أن ينوع لك في هذه العوامل. فمثلا سعيت إلى محمد، محمد اسم مجرور بماذا؟ بحرف الجر بإلى، وعلامة جره الكسرة ظاهرة على آخره قبل الكسرة وقبل التنوين، فدل أنه متمكن أمكن في الإسمية. طيب، استفدت من معاشرة خالد، معاشرة اسم مجرور بماذا؟ بمن، أحسنت، يعني بحرف الجر. طيب، وخالد مضاف إليه. طيب، ما العامل في جره؟ الإضافة، العامل في جره الإضافة. وأيضا مثل لك بقولي: أعجبني خلق بكر، بكر مضاف إليه، فتكون مجرورة بماذا؟ بالإضافة، تكون مجرورة بالإضافة. إذن نستفيد من هذا أن الاسم المجرور علامته في المفرد ماذا؟ الكسرة، وأنه لا بد أن يكون منصرفا، لأنه إذا كان ممنوع من الصرف لا يقبل الكسرة، إنما يكون مجرورا بالفتحة نيابة عن الكسرة. فهذا هو الموضع الأول، وهو الاسم المفرد. وخلاصة ما يريده الشارح هنا أنه يجر بحرف الجر ويجر بغيره من علامات الجر أو من عوامل الجر، ثم تكون العلامة فيه
الكسرة ويقبل ماذا؟ ويقبل التنوين، لأنه لو كان اسما مفردا ممنوعا من الصرف لم يقبل هاتين العلامتين. هو يتكلم عن الاسم المفرد المنصرف، يعني الذي يقبل التنوين ويقبل الجر بالكسرة. واضح هذه الجزئية؟ الموضع الثاني قال الموضع الثاني جمع التكسير المنصرف، وقد عرفت مما سبق أن جمع التكسير فعرفت في الموضع الأول هنا مع كونه منصرفا، وذلك أن الصوت يلحق آخره نحن مررت برجال كرام ونحن رضيت عن أصحاب لنا شجعان، فكل الرجال وأصحاب مخفوض بدخول حرف الخفض عليه وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة، وكل للكرام شجعان مخفوض لأنه نعت للمخفوض وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة أيضا، ورجال وأصحاب كرام شجعان جموع تكسير وهي منصرفة للحقوق التنوين لها. نعم. الموضوع الثاني جمع التكسير، وقد عرفناه وعرفنا معنى جمع التكسير، وهو قلنا ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع تغير في صورة مفرده، وهذا التغير 6 أشكال ذكرناها سابقا: تغير بالشكل، تغير بالزيادة، تغير بالنقصان إلى آخره. وهنا مثل لك ببعض الأمثلة، قال من ذلك مررت برجال كرام. نحن قلنا إن عوامل الخفض كم؟ 3، هذا على المشهور. هنالك يعني عامل الرابع وهو المجاورة يذكره النحاة أحيانا وقد أشرنا إليه، لكن نبقى على ال3 المشهورة. فهنا قوله مررت برجال كرام، برجال ما إعرابها؟ اسم مجرور وعلامة جره الكسر، لكن مجرور بماذا؟ بالباء، يعني بالحرف. طيب، وكرام، برجال كرام، لا، صفة، والصفة من التوابع، فيعني وجه جر كرام هنا أنها صفة فجرت لكونها تابعة. قلنا إنه يجر بحرف الجر أو يجر بماذا؟ بالإضافة، أو يجر بالتبعية. والتوابع كم؟ 4: الصفة والبدل والتوكيد وعطف البيان. هذه التوابع، يعني تتبع ما قبلها في الإعراب، تتبع ما قبلها في يعني أحيانا في 2 من 3 من 4، أو 3 من 4، أو 4 من 4، كما سيأتي إن شاء الله في باب الصفة، كما سيأتي في باب الصفات، دراسة الصفة ودراسة التوابع كلها. لكن لأن الصفة أول باب في التوابع فتؤسس فيها مثل هذه المسائل. فهو الآن في جمع التكسير، رجال جمع تكسير دل على أكثر من 2 مع تغير في صورة مفرده. كان رجل فأصبح رجال، فتغيرت صورة المفرد، أصبح هنالك ألف قبل اللام، مع أنه كان رجل راء جيم لام، فلما جمع تغيرت صورة المفرد، تأخرت اللام وسبقها ماذا؟ سبقها ألف. فهنا يمثل على أن جمع التكسير يجر وعلامة جره الكسرة، ولا بد أن يكون ماذا؟ لابد أن يكون منصرفا حتى يقبل الكسرة ويقبل التنوين أيضا. وكرام صفة مجرورة وعلامة جرها الكسرة الظاهرة على آخره. طيب، رضيت عن أصحاب لنا شجعان، أين المجرور؟ أصحاب، جمع التكسير، نحن نتكلم في جمع التكسير، مجرور بحرف الجر وعلامة جره الكسرة، لأنه جمع تكسير منصرف فتظهر عليه. جمع تكسير منصرف ليس على صيغة مفاعل أو على صيغة مفاعيل، لكن لو جاءنا مثلا مساجد أو مفاتيح لا تظهر عليه، تصبح ممنوعة من الصرف. هذا ليس على هذين الوزنين، كل جموع التكسير تكون منصرفة ما عدا هذين الوزنين، مفاعل ومفاعيل. طيب، وشجعان ما إعرابها؟ نعت، أحسنت، نعت أو صفة، فجرت بماذا؟ بالتبعية، جرت بالتبعية. ولذلك اجتمعت مثلا في بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فتجد اسم مجرور بالباء وهو مضاف، واسم الله العظيم مضاف إليه مجرور بالإضافة، وتجد الرحمن، والشاهد أنه يكون بالتبعية، يكون بماذا؟ بالتبعية. مع أن الأقرب أن الرحمن يكون بدلا، لأن الله سبحانه وتعالى قال: قل ادعوا الله أو ادعوا
الرحمن، ولم يتسمى غير الله بالرحمن، واسم الله لا يطلق على غير الله، فدل على أنه لا بد أن يتقيد باسميتها فيقال هي بدل. لكن الرحيم يمكن أن نقال صفة من حيث الصنعة النحوية، يمكن أن يقال إنها صفة من حيث الصنعة، لأنه أيضا يتصف بها المخلوق مع بعد المشابهة بين الله وبين خلقه. فهذا من الأشياء المهمة في هذا الباب. نعم. قال الموضع الثالث جمع المؤنث السالم. وقد عرفت مما سبق معنى جمع المؤنث السالم، وذلك نحو نظرت إلى فتيات مؤدبات، ونحو رضيت عن مسلمات قانتات، فكل من فتيات ومسلمات محفوظ بدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه كسرة الظاهرة، وكل من مؤدبات وقانتات محفوظ لأنه تابع للمخفوض، وعلامة خفضه كسرة الظاهرة أيضا، وكل من فتيات ومسلمات مؤدبات وقانتات جمع مؤنث سالم. نعم. أيضا تكون الكسرة علامة للجر في جمع المؤنث السالم، في جمع المؤنث السالم، كما تكون في المفرد المنصرف وجمع التكسير المنصرف. قال وفي جمع المؤنث السالم. جمع المؤنث السالم تقدم تعريفه أنه ما دل على أكثر من اثنتين بألف وتاء مزيدتين، بألف وتاء مزيدتين، يعني بالزيادة على المفرد، ألف وتاء زائدة على المفرد، خرج بها الألف الأصلية في المفرد والتاء الأصلية في المفرد، فإنها إذا كانت أصلية في المفرد فإنه لا يعرب إعراب جمع المؤنث السالم، وإنما يعرب إعراب جمع التكسير. يعني مثلا قضاة، قضاه، الألف أصلية في المفرد، قضى قاض أصلية في المفرد، فبالتالي قضاة لا تعرب إعراب جمع المؤنث السالم مع أنها بألف وتاء، إنما تعرب إعراب جمع التكسير. لماذا؟ لأن الألف أصلية في المفرد. ومثلا أصوات، أصوات مختومة بألف وتاء، أصوات مختومة بألف وتاء، هل تعرب إعراب جمع المؤنث السالم؟ الجواب لا، لأن التاء أصلية في ماذا؟ أصلية في المفرد، فهو صوت، ومثله أكوات، مثله أبيات. فشرط الألف والتاء أن تكون مزيدتين على المفرد. أما إذا كانت أصلية في المفرد الألف أو التاء فإنه وإن ختم بألف وتاء لكنه يعرب إعراب جمع التكسير. وجمع التكسير قلنا لكم إذا كان منصرفا فإنه يرفع بالضمة وينصب بالفتحة ويجر بالكسرة. أما جمع المؤنث السالم فإنه تغير بعض أحكامه، ليس له من العلامات الأصلية إلا ماذا؟ إلا الضمة في حال الرفع، والكسرة في حالتي النصب والجر، مرة تكون أصلية وفي حال الجر، ومرة تكون نائبة في حال ماذا؟ في حال النصب، تنوب عن الفتحة في جمع المؤنث السالم، وتنوب عن يعني في هذا الموضع فقط. طيب، هنا ذكر لك بعض الأمثلة، قال نظرت إلى فتيات مؤدبات. فتيات اسم مجرور بماذا؟ بإلى، وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. ومؤدبات نعت أو صفة مجرورة بالكسرة أو علامة جرها الكسرة. طيب، ما العامل في جرها هنا؟ كونها تابعة. وذكر لك أيضا هذه المسائل تحت شرحها لك المصنف رحمه الله. إذن هذا القسم الأول، وهو يعني متى تكون الكسرة علامة للخفض. تكون في 3 مواضع: في الاسم المفرد المنصرف، وفي جمع التكسير المنصرف، وقلنا الأغلب في جمع التكسير أنه منصرف إلا في موضعين 2، وهما وزن مفاعل ووزن مفاعيل. والموضع الثالث جمع المؤنث السالم، تكون علامته الأصلية في الجر هي الكسرة. وعوامل الجر 3 على الأشهر، و4 على الراجح عند بعض النحاة. الأول حرف الجر، والثاني الإضافة، والثالث التبعية بأن تكون صفة أو تكون مؤكدة توكيدا، أو يكون ماذا؟ أو يكون بدلا أو عطف بيان. طيب، معنا أدوات التوكيد خاصة المعنوي محددة.
يعني في كل وجميع وعامة ونحو ذلك مما سيأتيك إن شاء الله. فخلاصة الكلام أن هذه علامتها في الجر هي العلامة ليش؟ الأصلية وهي الكسرة، الآن سنرى ما يعرب بالنيابة في يعني في الخفض. نعم. قال النيابة جاء إلى الإسراء. قال وأما النيابة تكون علامة للخفض في 3 مواضع في الأسماء الخمسة وفي التثنية والجمع. وأقول في الياء 3 مواضع تكون في كل واحد منها دالة على الخفض. نعم سيأتيك بالتفصيل. قال الياء تكون علامة للخفض في 3 مواضع. نعم. قال الموضع الأول الأسماء الخمسة وقد عرفتها وعرفت شروط إعرابها مما سبق، وذلك نحو سلم على أبيك صباح كل يوم، ونحو لا ترفع صوتك على صوت أخيك الأكبر، ونحو لا تكن محبا لذي المال إلا أن يكون مؤدبا، فكل من أبيك وأخيك وذي المال مخفوض لظهور حرف الخفض عليه وعلامة خفضه الياء، والكاف في الأولين ضمير مخاطب وهي مضاف إليه مبني على الفتح بمعنى الخفض، وكلمة المال في المثال الثالث مضاف إليه أيضا مجرور بكسرة الظاهرة. نعم. ذكر أن الياء تكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الأسماء الخمسة قد عرفناها، وفي المثنى، وفي الجمع. وقد بين لك الآن، طبعا المقصود بالجمع هنا جمع المذكر السالم، بين لك الموضع الأول وهو الأسماء الخمسة. قد عرفنا الأسماء الخمسة وقد عرفنا شروط إعرابها، وهي 5 شروط: أن تكون مفردة، وأن تكون مكبرة، وأن تكون مضافة، وأن تكون هذه الإضافة إلى غير ياء المتكلم، وأن تكون ذو بمعنى صاحب. هذا شروط إعراب الأسماء الخمسة، هذا الإعراب. فتكون الياء علامة للخفض في الأسماء الخمسة أيضا. ومثل لك ببعض الأمثلة: سلمت على أبيك صباح كل يوم. ما الشاهد هنا؟ على أبيك. أبيك اسم مجرور بعلى، وعلامة جره ماذا؟ الياء، لأنه من الأسماء الخمسة. الياء نابت عن ماذا؟ عن الكسرة في الاسم المفرد. طيب، هنا قال كل من أبيك وأخيك وذي مال في الأمثلة هذه مخفوض لدخول حرف الخفض عليه. هل الأصوب هنا أن نقول حرف الخفض أو نقول أداة الخفض؟ لأن أخيك هنا ما العامل في جرها؟ هل العامل الحرف؟ لأنه قال لا ترفع صوتك على صوت أخيك. هل العامل الحرف أو الإضافة؟ الإضافة. إذن نعدل هنا، قال هنا المصنف أو الشارح قال لدخول حرف الخفض عليه، فنعدلها إلى أداة الخفض أو عامل الخفض، لأن أخيك هنا ليست مجرورة بحرف الجر، وإنما مجرورة بالإضافة. مجرورة بماذا؟ بالإضافة. طيب، هذا هو الموضع الأول من مواضع يعني نيابة الياء عن الكسرة. الأسماء الخمسة إنها علامة رفعها ماذا؟ الواو، وعلامة نصبها الألف، وعلامة جرها الياء. الموضع الثاني، نعم. قال الموضع الثاني المثنى، وذلك نحو انظر إلى الجنديين، ونحو سلم على الصديقين، فكل من الجنديين والصديقين مخفوض بدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الياء مفتوح ما قبلها مكسور ما بعدها، وكل من الجنديين والصديقين مثنى لأنه دال على التنين. نعم. قال المثنى، وقد عرفنا معنى المثنى وشروط إعراب المثنى، هذا الإعراب لعلكم تراجعونه. ومثل بهذين المثالين: انظر إلى الجنديين. انظر إلى الجنديين. الجنديين اسم مجرور بإلى، وعلامة جره ماذا؟ الياء، لأنه مثنى. قال هنا وعلامة خفضه الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها. هنا ينبه على مسألة، وهي الفرق بين نون المثنى ونون جمع المذكر السالم. في حال الخفض مثلا مررت بمسلمين، يعني في الكتابة، أو بالمسلمين في الكتابة، يعني هل يكون المقصود بها المثنى أو يكون المقصود بها الجمع؟
إن كلها تكون مجرورة بالياء، فما تدري هل هو يقصد المسلمين أو المسلمين، فميزوا هذا بالنون، فنون المثنى مكسورة، ونون جمع المذكر السالم مفتوحة. وإذا كان يعني ليس هناك قرينة تدل على أنه ورد المثنى والجمع، فيجب أن يضبط علامة أو حركة النون، يضبط حركة النون. ولهذا ابن مالك يقول ماذا؟ يقول: ونون مجموع وما به التحق فافتح، وقل من بكسره نطق، ونون ما ثني والملحق به بعكس ذاك استعملوه فانتبه، بعكس الفتح وهو أن تكون مكسورة. وأيضا ينبهون على أنها يعني مفتوح ما قبلها مسلمين، قبل الياء فتحت الميم وبعدها كسرت النون، في حين أنه في الجمع تكسر الميم مثلا، يكسر ما قبل الياء وهي الميم هنا في المثال هذا، وتفتح النون بعكس ذاك استعملوه فانتبه، يعني بين المثنى والجمع. هذا مما يفرق به بين يعني الجمع المذكر السالم والمثنى في حال الكتابة، وأيضا في النطق تتميز. هذا هو الموضع الثاني وهو المثنى، تكون الياء فيه نائبة عن الكسرة في الاسم المفرد. نعم. قال الموضع الثالث جمع المذكر السالم نحو رضيت عن المذكرين، ونحو نظرت للمسلمين الخاشعين، وكل من المذكرين والمسلمين مخطوط دخول حرف الخفض عليه، وعلامة خطه الياء والمنصوب ما قبلها مفتوح ما بعدها، وكل منهما جمع المذكر سالم. نعم. الموضع الثالث فيما يعرب بالياء نيابة عن الكسرة هو جمع المذكر السالم. قد عرفناه وبينا شروط إعراب هذا الإعراب في موضعه، ومثل هنا بالأمثلة: رضيت عن البكرين، جمع ماذا؟ جمع بكر، بكر وبكر، عن البكرين. ونظرت إلى المسلمين، وتلاحظ أن النون مفتوحة هنا في جمع المذكر السالم. الخاشعين، لو أعربنا نظرت إلى المسلمين الخاشعين، نظرت فعل وفاعل، نظر فعل ماض مبني على الفتح، والتاء ضمير متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل، وإلى حرف جر مبني، والمسلمين اسم مجرور بإلى، وعلامة جره ماذا؟ الياء، لأنه جمع مذكر سالم. والخاشعين صفة أو نعت. طيب، ما سر جرها هنا؟ هل جرت بالحرف أو بالتبعية؟ بالتبعية. إذا نقول صفة مجرورة، علامة جرها ماذا؟ الياء، لأنها جمع مذكر سالم، هذا النائب الأول عن الفتحة، وهو ماذا؟ وهي الياء. ينوب عن الكسرة، أو عفوا عن الكسرة، ينوب عن الكسرة. النائب الأول عن الكسرة في الخفض هي الياء، مما ينوب عنها الفتحة، تنوب الفتحة عن الكسرة في موضع واحد سيأتي بإذن الله. نعم. قال نيابة الفتحة عن الكسرة. قال: وأما الفتحة فتكون علامة للخفض بالاسم الذي لا ينصرف، وأقول للفتحة موضع واحد تكون علامة على خفض الاسم، وهو الاسم الذي لا ينصرف. ومعنى كونه لا ينصرف أنه لا يقبل الصرف وهو التنوين، والاسم الذي لا ينصرف هو الذي أشبه الفعل في وجود علتين فرعيتين، إحداهما ترجع إلى اللفظ والأخرى ترجع إلى المعنى، أو وجد فيه علة واحدة تقوم مقام العلتين. نعم. وهذا ما يعرف عند النحاة بباب الممنوع من الصرف. إذا ما ذكر يعني في أبواب الإعراب أو علامات الإعراب، فإنه يذكر في هذا الباب في نيابة الفتحة عن الكسرة، وقد تقدمت الإشارة إلى شيء من هذا في بيان أمكانية الاسم وعدم أمكانيته. قال: نيابة الفتحة عن الكسرة. ابن مالك رحمه الله يقول: وجر بالفتحة ما لا ينصرف ما لم يضف أو يك بعد ال ردف. وجر بالفتحة ما لا ينصرف، جر بالفتحة نيابة عن ماذا؟ عن الكسرة. ما لا ينصرف يعني ممنوع من الصرف، لأنه شابه الفعل في بعض خصائصه. ما لم يضف أو يك بعد ال ردف، فإذا أضيف الممنوع من الصرف أو عرف بال فإنه يصبح منصرفا، يعني يقبل العلامات كلها، حتى وإن كان
في أصله ممنوعا من ماذا؟ حتى وإن كان في أصله ممنوعا من الصرف. فهذا يعني من يعني ما ينبه عليه في مطلع هذا الباب. أين موضع الممنوع من الصرف بالنسبة لأمكانية الاسم وعدم أمكانيته؟ هو متمكن في الاسمية، لكن هل هو متمكن أمكن أو متمكن غير أمكن؟ غير أمكن، متمكن غير أمكن. المتمكن الأمكن هو الذي يقبل العلامات كلها، يقبل العلامات كلها ويقبل التنوين. المتمكن غير الأمكن بعض العلامات لا يقبلها، لا يقبل الجر بالكسرة ولا يقبل التنوين، فهو متمكن في الاسمية لكنه ليس أمكنا. وأما غير المتمكن فهو الاسم الذي شابه الحرف، وهو الاسم المبني، اسماء المبنية لمشابهته للحرف. الشبه هذا قد يكون شبها وضعيا، وقد يكون شبها معنويا، أو قد يكون شبها استعماليا، أو يكون شبها افتقاريا، كالشبه الوضعي في اسمه جئتنا، والمعنوي في متى وفي هنا، وكنيابة عن الفعل بلا تأثر وكافتقار أصلا. فهذه يعني وجه مشابهة لا نريد أن نخوض فيها، قد تكلمنا عليها في علامات الاسم وعلامات الفعل وعلامات الحرف. لكن للتذكير الاسم غير المتمكن هو الذي شابه الحرف فكان مبنيا مثله. الاسم المتمكن الذي قصر عن رتبة الأمكنية هو الممنوع من الصرف. ما سوى ذلك فهو اسم متمكن أمكن، بمعنى أنه يقبل جميع العلامات ويقبل التنوين. هنا شرع في هذا الباب وبين لك أن معنى كونه لا ينصرف أنه لا يقبل الصرف وهو التنوين، وما لا يقبل التنوين فلا يقبل الجر بالكسر. نعم. والاسم الذي لا ينصرف هو الذي أشبه الفعل في ماذا؟ قال في وجود علتين فرعيتين، إحداهما ترجع إلى اللفظ والأخرى ترجع إلى المعنى، وهذه يعني يكون في 9 مواضع، أو وجد فيه علة واحدة تقوم مقام العلتين، وهذه في 3 مواضع. الأول سيشرع فيه الآن، وهو ما وجد فيه علتان فرعيتان، إحداهما ترجع إلى اللفظ والأخرى ترجع إلى المعنى. نعم. قال والعلة التي توجد في الاسم وتدل على الفرعية وهي راجعة إلى المعنى اثنتان ليس غير، الأولى العلمية والثانية الوصفية، ولا بد من وجود واحدة من هاتين العلتين في الاسم الممنوع من الصرف بسبب وجود علتين فيه. والعلل التي توجد في الاسم وتدل على الفرعية وتكون راجعة إلى اللفظ 6 علل، وهي التأنيث بغير ألف، والعجمة، والتركيب وزيادة الألف والنون، ووزن الفعل والآدم. ولا بد من وجود واحدة من هذه العلل مع العالمية فيه. وأما مع الوصفية فلا يمكن منها إلا واحدة من 3، وهي زيادة الألف والنون أو وزن الفعل أو الآدم. فمثال العالمية مع التأنيث بغير ألف فاطمة وزينب وحمزة. ومثال العالمية مع نعم. خلاصة هذا الكلام حتى لا نتشتت أن الموانع من الصرف قسمان. هنالك ما يكون المانع منه يعني أن يوجد فيه علتان فرعيتان، ومع يعني إحداهما ترجع إلى اللفظ والأخرى ترجع إلى ماذا؟ إلى المعنى. أما التي ترجع إلى المعنى فهي 2 فقط، العلمية والوصفية. العلمية علة معنوية، والوصفية علة معنوية. ثم يكون مع كل واحدة منها أو منهما علامة لفظية بجوار هذه العلامة المعنوية، فيكون مع العلمية واحدة من 6 علل، من 6 علل لفظية. العلمية علة معنوية، ولا بد أن يكون معها واحدة من 6 علل لفظية. والوصفية علامة معنوية، ويكون معها واحدة من 3 علل لفظية. كم صار المجموع الآن؟ 9. ولذلك جمعها بعضهم في قوله موانع الصرف 9 كلما اجتمعت. موانع الصرف 9 كلما اجتمعت، 2 منها فما للصرف تصويب عدل ووصف وتأنيث ومعرفة وعجمة ثم جمع ثم تركيب
والنون زائدة من قبلها ألف ووزن فعل، وهذا القول تقريب. كم صار عندنا؟ 9. صار عندنا 9 علامات. 6 منها تكون مع العلمية، 6 منها تكون مع العلمية، و3 منها تكون مع الوصفية. فخلاصة الكلام في العلتين أن العلتين إحداهما ماذا؟ معنوية، والثانية معنوية كذلك. ثم يكون مع كل واحدة منها واحدة من علل لفظية. مع المعنوية مع العلمية واحدة من علل 6 كلها لفظية، ومع الوصفية واحدة من علل 3 كلها ماذا؟ كلها لفظية. فيكون عندك علة معنوية ومعها علة لفظية، سواء كانت مع العلمية أو مع الوصفية، وسيشرع الآن في توضيحها. أما القسم الثاني فهي العلتان التي تقوم كل واحدة منها مقام العلتين، وهي 3 على التفصيل و2 على الإجمال، صيغة منتهى الجموع وألف التأنيث على الإجمال، ألف التأنيث، ثم ندخل فيها المقصورة والممدودة. وبعضهم يجعلها 3 يفصل بين الألف المقصورة والألف الممدودة، لكن سنسير على الإجمال، سنسير على الإجمال. إذن خلاصة الكلام أنه إما أن يوجد في الاسم علتان إحداهما معنوية والأخرى لفظية. أما العلل المعنوية فهي ماذا؟ العلمية والوصفية. ثم يكون مع العلمية واحدة من 6 علل لفظية، ومع الوصفية واحدة من 3 علل. هذا القسم الأول ما يمتنع لعلتين. القسم الثاني ما يمتنع لعلة واحدة تقوم مقام العلتين، وهي 2 على الإجمال، صيغة منتهى الجموع، وزن مفاعل ومفاعيل، وألف التأنيث المقصورة والممدودة. هذه تكون يمتنع صرف الكلمة لأجل هذه العلة، لكنها علة تقوم مقام علتين. واضح هذه المسألة؟ أعيد؟ طيب أبشر. الممنوع من الصرف يمتنع إما لعلتين وإما لعلة واحدة تقوم مقام العلتين. أما العلتان فهما العلمية والوصفية. العلمية معنوية والوصفية معنوية، ويكون مع العلمية علة أخرى من 6 علل لفظية، والمعنوية يكون معها أيضا علة أخرى من 3 علل لفظية، وهي 9 التي ذكرنا النظم فيها قبل قليل. هذا القسم الأول ما يمتنع صرفه لعلتين. القسم الثاني ما يمتنع صرفه لعلة واحدة تقوم مقام العلتين، وهي 2 على الإجمال. الأولى ما كان على صيغة منتهى الجموع، مفاعل ومفاعيل، والثانية ما كان مختوما بألف التأنيث المقصورة أو الممدودة. بعضهم يقول 3، يجعل صيغة منتهى الجموع واحدة، والختم بألف التأنيث المقصورة ثانية، والختم بألف التأنيث الممدودة ثالثة. لماذا؟ ليميز لك بين الألف القائمة والألف الممدودة، فإن الألف المقصورة نوعان أو شكلان، منها ما يرسم على هيئة الياء، ومنها ما يرسم على هيئة الألف القائمة التي ليس بعدها همزة على السطر. فهذه كلاهما يسمى أو كلتاهما تسمى الألف المقصورة، سواء كانت على شكل ياء أو كانت على شكل ألف قائمة ليس بعدها همزة، هذه ألف مقصورة. الألف الممدودة هي الألف القائمة التي بعدها همزة على السطر. فبعضهم يفصل هذه الأقسام حتى لا يشكل عليك الألف الممدودة مع الألف المقصورة التي منها الألف القائمة. لكن على كل حال هي على الإجمالي 2 وعلى التفصيل 3. هذا ما يمتنع صرفه لعلة واحدة. اتضحت أو أعيد؟ إن شاء الله مع الشرح ستتضح أكثر. ثم ذكر هنا شرع في ما يمتنع صرفه لعلتين. ما يمتنع صرفه لعلتين، قلنا ما يمتنع صرفه لعلتين ما يكون مع العلمية وما يكون مع الوصفية. العلمية علة معنوية ومعها 6 علل لفظية، واحدة من 6 علل لفظية، والوصفية معنوية لأن الوصف معنى، وكذلك العلمية معنى ليست لفظا، هي معنى في هذا اللفظ. ويكون مع العلمية واحدة من 6 علل لفظية، ومع الوصفية
واحدة من 3 علل لفظية. هذا القسم الأول ما يمتنع صرفه علتين سيمثل لك هنا بالأمثلة. قال: فمثال العلمية معنوية مع التأنيث بغير ألف، لأن التأنيث بألف يكون هناك في القسم الثاني، مثل فاطمة وزينب وحمزة. فمثلا تقول: هذه فاطمة، ولا تقول هذه فاطمة. لماذا؟ لأنها ممنوع من الصرف لعلتين: العلمية والتأنيث، فلا ينون. وتقول: رأيت فاطمة، ولا تقول فاطمة. وتقول: مررت بفاطمة، وهذا هو الشاهد. مررت بفاطمة، فاطمة اسم مجرور بالباء، وعلامة جره ماذا؟ الفتحة، نيابة عن الكسرة، لأنه ماذا؟ ممنوع من الصرف. وقل مثلها في زينب، وقل مثلها في حمزة، سواء كانت التأنيث معنويا أو كان التأنيث لفظيا، يعني حمزة وفاطمة، مع أن فاطمة اسم لمؤنث حقيقي وحمزة اسم لمذكر، لكن نفرق بين التأنيث الحقيقي والتأنيث المعنوي، التأنيث المعنوي أو التأنيث اللفظي. طيب، ومثال العلمية. نعم. قال: ومثال العلمية مع العجمة إدريس ويعقوب وإبراهيم. طيب، العلمية والعجمة. الآن قبل قليل العلمية والتأنيث بغير ألف. العلمية ستأتيك في كم موضع؟ في 6 مواضع، ولا بد أن يكون معها علة لفظية. العلمية تتكرر معك لكن تتغير العلل اللفظية. فالأولى التأنيث، الثاني العجمة مثل إدريس ويعقوب وإبراهيم. هذه أعلام، ولكنها مع علميتها أيضا أعجمية، فتمتنع من الصرف. لا ينصرف من الأعلام الأعجمية إلا ما كان ثلاثيا ساكن الوسط، مثل ماذا؟ مثل نوح، لوط، تجدها مصروفة حتى في القرآن. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة نوح وامرأة لوط، قالوا لأنه ثلاثي ساكن الوسط. ما سوى ذلك فيبقى ممنوعا من الصرف، بمعنى أنه لا يجر بالكسرة ولا ينون. طيب، إدريس تقول: مررت بإدريس. يعقوب: مررت بيعقوب بالفتحة نيابة عن الكسرة. وسواء كان العامل هو حرف الخفض، أو كان العامل الإضافة، أو كان العامل التبعية، تبقى على هذا الأصل. وإبراهيم: سلمت على إبراهيم اسم مجرور بعلى، وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة. لماذا؟ لأنه ممنوع من الصرف لعلتين: للعلمية والعجمة، كما قلنا في إعراب ما سبق: فاطمة، مررت بفاطمة، مررت بزينب، مررت بحمزة، للعلمية والتأنيث. لا بد أن تكون علما وأن تكون مؤنثا. لذلك إذا مثلا جاءك في الحديث عن عائشة، ماذا تقول؟ عن عائشة ولا عن عائشة؟ عن عائشة، تقول عن عائشة رضي الله عنها، عن فاطمة رضي الله عنها، ما تقول عن فاطمتي. بعضهم أيضا يجر بالكسرة وينون أيضا: وعن فاطمة. وهذه سمعتها من أحد الخطباء، وهذا ليس بصحيح. إنما تمتنع للعلمية والتأنيث. الثانية تمتنع للعلمية والعجمة. وكل اسم أعجمي، علم أعجمي، فإنه يمتنع من الصرف لهاتين العلتين. طيب، حدد العلتين في إدريس مثلا. العلة الأولى وهي معنوية أو لفظية؟ معنوية. طيب، هذه العلمية. والثاني العجمة، والعجمة معنوية أو لفظية؟ لفظية. فهي علة معنوية معها علة لفظية. نعم. قال: ومثال العلمية مع التركيب مع يثرب وبعد بكر وقاضي خان وحضرموت. ومثال العلمية مع نعم. وابن مالك رحمه الله يقول: والعلم منع صرفه مركبا تركيب مزج نحو
معد كرب، والعلم يمنع صرفه مركبا تركيب مزج نحو معد كرب. المقصود بالمركب هنا بالتركيب هنا التركيب المزجي، قد تقدم أن التركيب أنواع: التركيب الإضافي، التركيب الإسنادي، والتركيب المزجي، بمعنى أن يمزج المتضايفين فتصبح كلمة واحدة، كلمة واحدة. فالمقصود هنا التركيب المزجي. إذن عندنا العلمية معنوية والتركيب علة لفظية. طيب، هو معنى أصلا معدي كرب معناها تعدل الكرب، يعني تجاوز الكرب، فكانت مفصولة عن بعضها ولكنها مزجت فأصبحت معدي كرب، ولهذا ما تنطق الياء. ومثل بعلبك كانت مفصولة، كانت بعل وبك بالكاف ثم تحولت إلى بالقاف ثم تحولت إلى الكاف. بعل معناها سيد، ولهذا سمي بعض الأصنام ببعل في سورة الصافات: أتدعون بعلا، فمعناها السيد. وأيضا الزوج يسمى بعل، لماذا؟ لأنه سيد أو رب، أو يعني في غير الإسلام يطلقونه على الآلهة كما سبق. وبك يعني البقاع، أصلها بق يعني البقاع، خلاص، بقاع، لكنها تحولت إلى كاف، فكأنه يقول سيد البقاع أو إله البقاع غير الإسلام. فهمتم هذه الجزئية؟ ولكنها مزيجت فأصبحت تأخذ حكما واحدا. وقاضي خان أصلها قاضي خان، وهو فقيه حنفي، ترى هو فقيه حنفي، فمزج الجزء الأول بالجزء الثاني فأصبحت ماذا؟ قاضي خان، فتكون كلمة واحدة تمنع من الصرف لأجل أنها علم وأيضا مركب تركيب مزجي. وحضر موت يعني أصل هذه التسمية أن عاد بن قحطان أو عامر بن قحطان نزل الأحقاف في حضرموت بعد قوم عاد. أول من نزل الأحقاف بعد قوم عاد هو عامر بن قحطان، فيقال إنه إذا حضر حربا كثر فيها القتل والموت، إذا حضر حربا كثر فيها القتل والموت وسفك الدم. يعني ركب من هذه المسألة كلها حضر موت، ثم نطقت لما مزجت بحضر موت فأصبحت كلمة واحدة. ولا أصلها ما قلت لكم، أصلها حضر موت، إذا حضر كثر الموت، لكن العرب دائما تتخفف من طول الكلام فتمزج وتنحت أو تنحت، مثل البسملة، مثل الحولقة، هي لا حول ولا قوة إلا بالله. الأصح أن تسمى حولقة وليس أن تسمى حولقة وليس حوقلة. المشهور حوقلة لا بأس، لكن الأشهر منها أن يقال حولقة، لأنها لا حول ولا قوة، تجد اللام قبل القاف، فهذا يسمى نحت، يسمى. ومنه المزج بين المتضايفين أو بين يعني هذه الصيغة. طيب، ما الشاهد في هذا؟ الشاهد أنها أصبحت أسماء أعلام لأماكن وأشخاص، فتمنع من الصرف. تقول مررت بعلبك أو بعلبكة، وتقول مررت بحضر موتى، تقول مررت بحضر موتى، وهذه حضر موتى، يبقى على هذا البناء. هناك من يعني النحاة من يرى أنه يجوز فصلها، فإذا فصلت عربت إعراب المتضايفين، يعني الجزء الأول يعرب على أنه مضاف والثاني على أنه مضاف إليه، فيقال هذه حضر موت. وبعضهم يقول تعرب إعراب المتضايفين بأن يعرب الجزء الأول والجزء الثاني يبقى ممنوعا من الصرف. فعلى كل حال إذا ركبت تركيبا مزجيا امتنعت من الصرف. أما إذا فصلت فلك وجهان على المشهور. الوجه الأول أن تعربها إعراب المتضايفين بأن يكون الأول يعني مضاف والثاني مضاف إليه منصرف، تقول هذا بعل بك. ولك أن تعربه إعراب المتضايفين
فتقول هذا بعل بك مع المنع من الصرف. وبعضهم يقول أصلا علامة الحركة الأخيرة هذه هي مبنية وليست علامة إعراب. لكن على كل حال إذا ركبت تركيبا مزجيا فليس لها إلا ماذا؟ إلا المنع من الصرف. إذن عندنا العلمية وعندنا التركيب المزجي. العلمية معنوية والتركيب المزجي علامة أو علة لفظية. نعم. هذه كلها أسماء أعلام، مروان، عثمان، غطفان إلى آخره، كلها أسماء أعلام. فلو قلت مثلا سلمت على عثمان، كيف تضبط عثمان؟ سلمت على عثمان، على عثمان لماذا؟ نعم، للعلمية والألف والنون الزائدة، ومثلها سلطان ومثلها سفيان ومثلها عمران. فلا بد من اجتماع العلتين، لا بد من اجتماع أن تكون علما على شخص أو مكان، أو تكون ماذا؟ وتكون معها الألف والنون الزائدة. نعم. فتجد أنها أسماء أشخاص لكنها على وزن الفعل. يشكر هذا فعل، يصلح أن يكون فعلا ويصلح أن يكون اسما، والوزن هذا وزن أفعال. وزن ماذا؟ وزن أفعال، خاصة يعني الياء هذه من حروف الزيادة مجموعة في قولك سألتمونيها، مع الصرفيون في قولك سألتمونيها، فهي من أوزان ماذا؟ من أوزان الفعل. يشكر، يزيد، تغلب، تدمر، هذه جاءت على وزن الفعل، وهي أعلام على أشخاص وعلى أماكن. تدمر علم على مكان، ويزيد علم على شخص أو علم لشخص. فماذا تقول؟ سلمت على يزيد أو على يزيد لماذا؟ ممنوع من الصرف لعلتين، العلمية ووزن الفعل. وتقول ذهبت إلى تدمر أو إلى تدمر لماذا؟ لأنها اجتمعت فيها العلتان، العلمية ووزن الفعل، فتمنع من الصرف. ومثل أحمد، تقول عن أحمد، كيف تقول؟ عن أحمد ولا عن أحمد؟ عن أحمد ابن حنبل، عن أحمد ابن حنبل. طيب، ما إعراب عن؟ حرف جر، وأحمد اسم مجرور بعن، وعلامة جره ماذا؟ الفتحة نيابة عن. لماذا؟ من الصرف لكم علة؟ لعلتين، للعلمية ووزن الفعل. ثم ابني ما إعرابها؟ صفة، لكن لأنها ليست ممنوعة من الصرف فتبقى على الأصل، لأن المقام مقام جر، فتبقى على الأصل. ابني حنبل، وابن مضاف صفة مضاف، وحنبل مضاف إليه مجرور، وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. فإذا ما سر منع أحمد من الصرف؟ العلمية ووزن الفعل. هذا هو الخامس. السادس، نعم، وجمح وقزح ومضر. هذا يسمى العدل مع العلمية. العدل، ما معنى العدل؟ يعني العدل من صيغة، العدول من صيغة إلى صيغة، أن تعدل من صيغة إلى صيغة. عمر ما أصلها؟ عامر. وعبد ما أصلها؟ عابد. وزفر ما أصلها؟ زافر. وجمح ما أصلها؟ جامح. وقس على ذلك، العدول هنا من صيغة فاعل إلى صيغة فعل، وهذه ظاهرة في اللغة وظاهرة عند العرب، إما يعني للمبالغة في شيء، خلاص، أو للعدول إلى معنى من المعاني، وهذا محلها البحث البلاغي. لماذا يعني ما سر العدول يعني بلاغيا؟ لماذا يعدل من صيغة إلى صيغة؟
هذه ليست محل دراستها الصرف ولا النحو، إنما محل دراستها البلاغة. العرب تعدل لأغراض ليست هكذا يعني، إنما تعدل لمعنى من المعاني تريد أن تشير إليها، وأكثر ما يعدل إليه هو معنى المبالغة، معنى المبالغة في عامر بعمر، المبالغة في جامح بجمح، المبالغة في زافر بزفر، وقس على ذلك من الأسماء التي يعني تمر بك. فما الذي منع عمر من الصرف؟ تقول عن عمر بن الخطاب أو تقول عن عمر بن الخطاب؟ عن عمر. ما إعراب عمر هنا؟ اسم مجرور بعن وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة، وابن صفة مجرورة علامة جرها الكسرة الظاهرة، وهي مضاف، والخطابي مضاف إليه مجرور، مثل ما قلنا فيه عن أحمد بن حنبل. طيب، ما سر المنع أو ما سبب منع عمر من الصرف؟ العلمية والعدل أو العدول عن الأصل، العدول عن الأصل. وسيأتيك أيضا يعني العدل مع الوصفية ونوضحه لك بإذن الله. نعم. طيب، الوصفية مع زيادة الألف والنون، مثل ريان ويقظان. الآن انتهى من العلمية كم معها من الإعلال اللفظية؟ 6، معها التأنيث بغير الألف، ومعها العجمة، ومعها التركيب وزيادة الألف والنون ووزن الفعل والعدل، هذه 6. الآن سيدخل في الوصفية. طيب، مثال الوصفية مع زيادة الألف والنون: ريان، شبعان، يقظان. طيب، تقول مررت بماذا؟ مررت بشبعان وريان، كيف تضبطها؟ بالفتحة، نعم، نيابة عن الكسرة. مررت بشبعان وريان، لماذا؟ لأنها جمعت بين علتين، هي الوصفية وزيادة الألف والنون. طيب، الوصفية مع وزن الفعل، مثل ما مر بين العلمية ووزن الفعل. مثلا شخص اسمه أكرم، أو مثلا يوصف بالمبالغة في الكرم، أو يعني على سبيل التفضيل له على غيره، وأفضل وأجمل. فهذه أوصاف فلان، يعني مثلا تقول ليس فلان بأكرم من فلان. أكرم هنا ما إعرابها؟ اسم مجرور بالباء وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة. لماذا؟ للوصفية. أنت لاحظت مع الوصف الكرم، ووزن الفعل كونها على وزن أفعل، كونها على وزن أفعل. طيب، وأفضل وأجمل، تقول ليس فلان بأجمل من فلان، ولا تقول بأجمل من فلان، لأنه وصف على وزن الفعل. نعم. مثنى وثلاث ورباع وأخر. الآن الوصفية مع العدل، مر بين الوصفية وزيادة الألف والنون، والوصفية ووزن الفعل، والوصفية مع العدل، وكلاهما يعني كلها مرت بك مع العلمية، لكن هذه التي تكون مع الوصفية 3 فقط، التي هي زيادة الألف والنون ووزن الفعل والعدل. الوصفية والعدل، العدول من صيغة إلى صيغة، أو العدول من أسلوب إلى أسلوب، أو من طريقة إلى طريقة. مثنى، ثلاث، رباع. ما أصل مثنى؟ 2 2 2 2 2. وثلاث 3 3 3 3، فعدل بها إلى ثلاث. 4 4 4 عدل بها إلى رباع. مثلا في قول الله سبحانه وتعالى: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث. تلاحظ أن ثلاثة لم تنون. ورباع، هي في يعني منزلة النصب على الحالية. فمثنى حال منصوب، وعلامة نصبه ماذا؟ الفتحة المقدرة، والواو حرف عطف. وثلاث معطوف عليه منصوب، علامة نصبه الفتحة، والأصل أن يقال ماذا؟
يقال مثنى وثلاثا، فلم تنون، لم تصرف، وإنما منعت من الصرف. ومثلها ورباع، أصلها ورباعا، يعني لو صرفت لقيل وثلاثا ورباعا، لكنها منعت من الصرف لأجل هذا العدول، ولأجل هذا العدل عن الأصل، أو العدول عن الأصل. 2 2 2 3 3 3 4 4 4. ولو بقيت على أنكحوا ما طاب لكم من النساء 2 و3 و4 لأوهم الجمع، فيصبح المجموع كم؟ 9. ولهذا أذكر أن أحد الطلاب يعني كان يريد تزكية، فسألته قلت يعني أنت لست جيدا في الممنوع من الصرف. قال: ما دخل الممنوع من الصرف في القضاء، يريد أن يذهب قاضيا. فوردت عليه هذا المثال، قلت: لو قال لك شخص تزوج مثلا 9 من النساء، وقال لك: أنا معي الدليل من القرآن، معي مثنى وثلاث ورباع، 2 زائد 3 زائد 4 كم يساوي؟ 9، فالأصل معي. ولو أنك تعرف أنه معدول به عن الأصل لا قلت بالقاعدة في العدل، وهو أن العدل ينافي الجمع، أن العدول ويقال العدل ويقال العدول، لكن حتى لأن المقام مقام نكاح فأخشى أن يفهم العدل على غير وجهه. العدول ينافي ماذا؟ ينافي الجمع. فكأنه قال: فانكحوا ما طاب لكم من النساء 2 2 2 2 2 أو 3 3 3 3 أو 4 ثم 4 ثم 4 ثم 4. أما الجمع فيعني لا يمكن أن يكون. لماذا؟ لأجل العدول. هذا العدول ينافي الجمع. فهذه يعني حجة يعني قوية جدا في الرد على من قال إن له أن ينكح كم؟ 9. إن له أن ينكح 9، فعدل بها عن هذه الصيغة لأجل أن تتضمن هذا التكرار. ولذلك في الحديث: صلاة الليل مثنى لا يفهم منها الجمع، لأن العدول ينافي الجمع، فتكون 2 2 2 2 وهكذا. هذه من الأسرار حقيقة، وأنا ما وقفت عندها لأبين لك قيمة هذا المعنى. أن كثيرا من الناس يظن أن ليس لهذه الأشياء معنى، إنما تكلف وعسر في الكلام وكذا. هذا ليس صحيح، لها معاني، لكن نشتغل بالتعليم دون يعني التحليل الذي نريده، لأنها يعني في التعليم كفاية، أو في التعليم شغل عن أن تتتبع أيضا المعاني والأبعاد التي من أجلها جاءت. وإن كان علم البلاغة ينهض بهذه المعاني ويوضحها، هذه مهمته أصلا. مهمة النحو ليست هذه، مهمة أن يبين لك إعرابها وحسب أو فحسب، لكن علم البلاغة يبين لك سر هذا العدول وسر هذا يعني هذه المعاني، لماذا عدل بها عن الأصل، ويعني يبين لك معنى هذا العدول. ومثل يعني في قول الله سبحانه وتعالى: جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة، ثم جاءت الصفات مثنى وثلاث ورباع، يعني 2 و3 أجنحة و4 أجنحة، لكن لكثرتها مع التكرار عدل بها أنها مثنى أو 2 2 2 وثلاث 3 أو 3 3 3 4 4 4، يعني مفردها جناح. إما أن تقول 2 2 2 3 3 3 3 4 4 4، فحتى تستوعب هذه المعاني كلها. وهذا التكرار عدل بها عن الأصل، فلما عدل امتنع ماذا؟ امتنع يعني الجر بالفتحة، وامتنع التنوين، فكانت ممنوعة من ماذا؟ من الصرف. هذا معنى الوصفية والعدل. ومثلها أخر: فعدة من أيام أخرى. طيب، أخر هنا ما إعرابها؟ صفة، أيوة، مجرورة، علامة جرها ماذا؟ الفتحة نيابة عن الكسرة، لأن ممنوع من الصرف. لماذا؟ للوصفية والعدل. هذه 9 العلل. الآن سننتقل إلى القسم الثاني، وهو ما يمتنع صرفه لعلة واحدة. ما يمتنع صرفه لعلة واحدة تقوم مقام العلتين، وهي 2 على الإجمال و3 على التفصيل. نعم. قال: وأما العلتان اللتان تقوم
نعم. هنا الآن شرع في ما يمتنع صرفه لعلة واحدة تقوم مقام العلتين، وهي صيغة منتهى الجموع وألف التأنيث المقصورة أو الممدودة. صيغة منتهى الجموع قالوا أن يكون الاسم جمع أو جمع تكسير قد وقع بعد ألف تكسيره حرفان أو ثلاثة، وهما باختصار وزن مفاعل ومفاعيل. مفاعل بعد الألف كم حرف؟ حرفان. ومفاعيل بعد الألف كم؟ ثلاثة أحرف. مساجد مفاتيح أو مصابيح، فتجد أن مساجد بعد الألف كم؟ حرفان، الجيم والدال. ومصابيح بعد الألف كم؟ يعملون له ما يشاء، يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل. طيب محاريب كم حرف بعد الألف؟ ثلاث. وتماثيل كذلك ثلاث على صيغة مفاعيل. طيب فهو يعني يبين لك الضابط أن يكون بعد ألف تكسيره حرفان أو ثلاثة أحرف، وهما باختصار مفاعل ومفاعيل. نعم. وقد وقع بعد ألف تكسيره حرفان نحو مساجد ومنابر وأفاضل وأماجد وأماثل وحوائط وطوامث، أو ثلاثة أحرف وصوتها ساكن نحو مفاتيح وعصافير وقناديل. وأما ألف التأنيث نعم. فإذا مثلا مساجد تقول صليت في مساجد، صليت في مساجد كثيرة، صليت في مساجد كثيرة. ما يعرب مساجد؟ اسم مجرور بفي وعلامة جره الكسر الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه ممنوع من الصرف لمجيئه على صيغة منتهى الجموع. طيب ومثلها منابر وأفاضل وأماجد وأماثل وحوائض وطوامث، كلها تمتنع من الصرف لكونها على صيغة منتهى الجموع، وهنا على وزن مفاعل. ثم الصيغة الثانية مفاعيل، وهي ما كان بعد ألف، وكل جمع تكسير أتى بعد ألفه ثلاثة أحرف وسطها ساكن، وهي باختصار وزن مفاعيل. طيب مفاتيح تقول هذه مفاتيح أو مفاتيح في الرفع؟ هذه مفاتيح السيارة، هذا إذا أضفناها، لكن إذا وقفنا عندها نقول هذه مفاتيح فقط، ما ننوي لأنه ممنوع من الصرف. طيب في حال الجر تقول مفاتيح، تقول بمفاتيح، فتحت البيت بمفاتيح خاصة به. طيب بمفاتيح ما إعرابها؟ الباء حرف جر، ومفاتيح اسم مجرور وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة لكونه على صيغة منتهى الجموع. وقس على ذلك في عصافير وقناديل ونحو ذلك. هذا الموضع الأول من ما يمتنع صرفه لعلة واحدة تقوم مقام العلتين. الموضع الثاني قال وأما ألف التأنيث المقصورة فنحو حبلى وقصوى ودنيا ودعوى. نعم. ألف التأنيث المقصورة هذا الموضع الثاني، على التفصيل سيكون الموضع الثاني، وألف التأنيث الممدودة سيكون الموضع الثالث، لكن على الإجمال ألف تأنيث مقصورة وممدودة. حبلى وقصوى ودنيا ودعوى. تلاحظ الأمثلة هنا قصوى ودنيا. قصوى رسمت فيها الألف على شكل ياء، ودنيا على شكل ألف، كلها مقصورة، تسمى الألف المقصورة، الألف القائمة والألف التي على شكل ياء، وتقدر عليها العلامة علامة الجر، ويقال مثلا إذا قلت مررت بحبلى، حبلى ما إعرابها؟ اسم مجرور بالباء وعلامة جره الكسرة المقدرة ولا الفتحة المقدرة؟ الفتحة المقدرة نيابة عن الكسرة لأنها ممنوع من الصرف. لماذا؟ لكونها مختومة بألف التأنيث المقصورة. ومثلها دنيا. نعم. لذلك في القرآن إذا أنتم بالعدوة القصوى وهم بالعدوة الدنيا. ترى الدنيا أصلها الدنوى، ولكن لأن أهل الحجاز كانوا ينطقونها بهذا، يعني ينطقون، يعني لا يقولون قصية، يقولون قصوى، وإلا قصية وقصوى ودنيا ودنوى. لكن راعى القرآن هاتين اللغتين. تميم أو الحجازيون يقولون ماذا؟ يقولون قصوى ودنوى،
وتميم يقولون قصيا ودنيا، فجاءت جاءت قصوى وجاءت دنيا مراعاة لهذا الاستعمال، وأيضا للسهولة، لأن دنيا أسهل من دنوى، وقصوى أسهل من دنيا، قصيا أسهل من قصيا. فروعي هذا، روعية اللغة. لماذا؟ لأجل أيضا سهولة الأسلوب وخفة الكلمة، فهي ممنوعة من الصرف، لكن تكون العلامة ماذا؟ مقدرة. نعم. قال وأما للتأنيث الممدودة فنحو حمراء ودعجاء وحسناء وبيضاء وكحلاء ونافقاء وأصدقاء وعلماء. نعم، ألف التأنيث الممدودة، وهي الألف التي يكون بعدها همزة على السطر. أما المقصورة فقلنا على شكلين، ما يأتي على شكل الياء، وما يكون ألفا قائمة لم يأتي بعدها همزة على السطر. طيب، سيشرح لك الآن هذه الأشياء. فكل ما ذكرنا قال فكل ما ذكرنا من هذه الأسماء وكذا ما أشبهها لا يجوز تنوينه ويخفض بالفتحة نيابة عن الكسرة. نعم، قبل التمثيل تقول مثلا في حمراء، تقول هذه وردة حمراء ولا حمراء؟ حمراء. نعم. لماذا لا تنونها؟ ممنوعة من الصرف لكونها مختومة بألف التأنيث الممدودة. طيب، هذه امرأة دعجاء، أو تقول دعجاء. أحسنت. طيب، مررت بامرأة دعجاء ولا دعجاء؟ دعجاء. لماذا؟ ممنوع من الصرف لكونها مختومة بألف التأنيث الممدودة. وقل مثلها في حسناء، وقل مثلها في بيضاء وكحلاء ونافقاء وعلماء ونحو ذلك. طيب، يعني هو مثل هنا بها. نعم. قال نحو صلى الله على إبراهيم خليل، ونحو رضي الله عن عمر أمير المؤمنين، فكل من إبراهيم وعمر مخطوط بدخول حرف الخفض عليه، وعلامة تخفيضهما فتحة نيابة عن الكسرة، لأن كل واحد منهما اسم لا ينصرف. والمانع من صرف إبراهيم العلمية والجثمة، والمانع من صرف عمر العلمية والعلم، وقس على ذلك الباقي. ويشترط لخفض الاسم الذي لا ينصرف بالفتحة أن يكون خاليا من أن، وألا يضاف إلى اسم بعده، فإن اقترن بأن أو أضيف خفض بالكسرة، نحو قوله تعالى وأنتم عاكفون في المساجد، ونحو مررت بحسناء قريش. طيب، هذه المسألة أو هذا النص نبه فيه على عدة مسائل. المسألة الأولى أن هذه الأسماء لا يجوز تنوينها، ولا يجوز ماذا؟ ولا يجوز جرها بالفتحة. التنبيه الثاني أنه يشترط لخفض الاسم الذي لا ينصرف بالفتحة أمران: أن يكون خاليا من ال، وألا يضاف إلى اسم بعده، قد ذكرت لكم بيت الألفية: وجر بالفتحة ما لا ينصرف ما لم يضف أو يكو بعد ال ردف. طيب، إذا أضيف الاسم الممنوع من الصرف أو عرف بأل، هل يبقى ممنوع من الصرف أو ينصرف؟ مثلا مساجد، تقول صليت في المساجد، اضبطها: صليت في المساجد. لماذا؟ لأنها عرفت بأل. طيب، لو أضفتها قلت مساجد أبها، صليت في مساجد أبها. طيب، لو قلت فتحت البيت بمفاتيحه مثلا، أضفتها، فكيف يكون الضبط؟ فتحت البيت بمفاتيحه، الحاء التي هي في المفرد المضاف جررتها بماذا؟ بالكسرة، فأصبحت مصروفة. لماذا؟ لأنها أضيفت. فأي اسم ممنوع من الصرف إذا عرف بأل أو أضيف فإنه يصبح مصروفا. طيب، أكثر ممنوع من الصرف، أقول ليس هذا بأكثر من هذا. لماذا؟ قلنا لي الوصفية ووزن الفعل. طيب، لو قلت بالأكثر، الشاعر يقول ولست بالأكثر منهم حصى وإنما العزة للكاثر. فما الشاهد هنا؟
بالأكثر، لأنها جرت بالفتحة وصرفت لماذا؟ لأنها أدخلت عليها أدخلت عليها ال. طيب إذا قلت لست بأكثرهم علما، أو لست بأكثركم علما، لست بأفضلكم مقاما، تلاحظ أنها الآن جرت بالفتحة الأصلية، وأنها صرفت لماذا؟ لأنها عرفت بأل. أو لست بأفضلكم لأنها أضيفت لست بأفضلكم علما، فجرت أفضل بالفتحة مع أن فيها الوصفية ووزن الفعل، وكان حقها أن تكون ممنوعة من الصرف، لكن لأنها أضيفت فصرفت. واضحة هذه المسألة؟ هذا التنبيه الثاني الذي نبه عليه المصنف ومثل، أو الشارح ومثل بقول الله سبحانه وتعالى: وأنتم عاكفون في المساجد. تلاحظ أنها صرفت لأنها عرفت بأل. مررت بحسناء قريش. حسناء حقها أن تمنع من الصرف، لماذا؟ لكونها مختومة بألف التأنيث بألف التأنيث الممدودة. إن شاء الله نختم فيما تبقى من الوقت بألف التأنيث الممدودة، لكن لما أضيفت إلى قريش صرفت. هذا التنبيه الثاني الذي نبه عليه المصنف. التنبيه الثالث أو الشارح، التنبيه الثالث الذي يمكن أن ننبه عليه، وهو ما قاله ابن مالك في ألفيته: ولاضطرار أو تناسب صرف ذو المنع والمصروف قد لا ينصرف. يعني أنه قد يصرف الممنوع، قد يصرف الممنوع من الصرف إما للضرورة الشعرية أو للتناسب. الضرورة الشعرية مثل ماذا؟ مثل قول امرئ القيس: ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة. ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة مضاف إليه، وكان حقها مضاف إليه مجرور، كان حقها أن تجر بالفتح نيابة عن الكسرة. لماذا؟ للعلمية والتأنيث بغير الألف، مثل حمزة، مثل فاطمة، مثل عائشة. فكان الأصل أن يقول: ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة. ولكن للضرورة الشعرية صرفها الشاعر. يعني أنتم تعلمون أنه يجوز للشاعر ما لا يجوز لغيره، ولكن هذا ليس يعني تبريرا، وإنما هو رخصة للشاعر، رخصة له لأجل الوزن، ولأجل يعني وزن البيت، ولأجل أيضا حتى النطق به. وأيضا لما يقول زهير بن أبي سلمى: تبصر خليلي هل ترى من ضعائن. ما الأصل في ضعائن؟ أن يقال ضعائن، ولكنه قال من ضعائن للضرورة الشعرية. وأيضا قد يصرف للتناسب. ما معنى التناسب؟ يعني تناسب الكلام. يعني مثلا في قول الله سبحانه وتعالى: إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. طيب سلاسل، تلاحظ أنها ماذا؟ أنها ممنوعة من الصرف، سلاسل. طيب في قراءة سبعية أخرى، لعل الشيخ موجود، في قراءة سبعية أخرى جاءت مصروفة سلاسلا، قراءة سبعية صحيحة. طيب ما وجه الصرف هنا؟ للتناسب، حتى تتناسب مع ماذا؟ مع أغلالا ومع سعيرا. ومثلها: يطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. طيب وفي قراءة كانت قواريرا، جاءت مصروفة. لماذا؟ للتناسب. هذا يعني مما يمكن أن يضاف. فهنا ثلاث قضايا. القضية الأولى أن الممنوع من الصرف لا يجر بالكسرة ولا ينون. القضية الثانية أنه يصرف إذا عرف بأل أو أضيف. والقضية الثالثة، وهي داخلة في الثانية لكن تفصل لأهميتها، أن المصروف قد أو الممنوع من الصرف قد يصرف لماذا؟ للضرورة وللتناسب. هذا ما يتعلق بموضوع الممنوع من الصرف. تكلم عليه المصنف في كون الفتحة نائبة عن ماذا؟ عن الكسرة.
خلاصة الكلام أن علامة الخفض الأصلية ما هي؟ الكسرة. وتكون في كم موضع؟ تكون في 3 مواضع. ما هي؟ الاسم المفرد، وجمع التكسير، وجمع المؤنث السالم. والفعل لا يدخل معنا هنا. لماذا؟ لأن الفعل لا يجر أصلا ولا يكسر إلا إذا كانت علامة يعني تخلص أو كذا. طيب، فالكلام كله في الأسماء، الكلام كله في الأسماء. طيب، ثم ينوب عن الكسرة حركتان أو علامتان: الياء، وتكون في كم موضع؟ تكون في 3 مواضع: في الأسماء ال5، وفي المثنى، وفي جمع المذكر السالم. ثم الفتحة تكون نائبة عن الكسرة أين؟ في الممنوع من الصرف. والممنوع من الصرف إما أن يمتنع صرفه لعلتين إحداهما أو كلتا العلتين معنوية، ومع كل علة معنوية واحدة من العلل اللفظية، مع العلمية واحدة من 6 علل لفظية، ومع الوصفية واحدة من 3 علل لفظية. وإما أن يمتنع صرفه لعلة واحدة تقوم مقام العلتين. وما هما؟ صيغة منتهى الجموع وألف التأنيث، سواء كانت مقصورة على شكل ألف أو ألف قائمة، أو على شكل ياء أو ألف قائمة، أو كانت ممدودة بالألف التي بعدها ماذا؟ التي بعدها همزة على السطر. هذا ما يتعلق بعلامة الخفض، ما يتعلق بعلامة الخفض. نختم بعلامة الجزم، وهي سهلة وقد تكلمنا عنها كثيرا، حتى ننتقل إن شاء الله في الدرس القادم نتجاوز هذه الأبواب كلها، لأنها تكرار من قوله الأصل في إعراب ما يعرب بالحركات وما خرج عنه، هذا تكرار إلى الأفعال وأنواعها. اللقاء القادم سيكون في الأفعال وأنواعها بإذن الله، ثم بعد ذلك ندخل في تفصيل المرفوعات وتفصيل المنصوبات وتفصيل المجرورات وتفصيل المجزومات، ونختم المنهج بإذن الله سبحانه وتعالى. اقرأ يا شيخ علامة الجزم. علامة الجزم، الجزم قلنا لا يكون في الأسماء، وإنما يكون في ماذا؟ في الفعل المضارع، أنه هو الفعل الوحيد المعرب، الفعل الوحيد المعرب، فيكون فيه الجزم كما يكون الكسر أو الجر في ماذا؟ يكون الجر في ماذا؟ في الأسماء. والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزم، فالكلام هنا عن الفعل المضارع. علامة الجزم الأصلية ما هي؟ السكون. والعلامة النائبة عنه الحذف، إما حذف حرف العلة في الفعل المضارع المختوم بحرف علة ألف أو واو أو ياء، وإما حذف النون في الأفعال ال5 التي هي كل فعل مضارع اتصل به ألف الاثنين أو واو الجماعة وياء المخاطبة: يفعلان، تفعلون، تفعلين. فتجزم، وعلامة جزمها ماذا؟ حذف النون. والفعل المضارع المفرد المختوم بألف أو واو أو ياء يجزم، علامة جزمه حذف حرف العلة. ما سوى ذلك فيكون الفعل المضارع مجزوما بماذا؟ بالسكون إذا دخل عليه جازم ولم يتصل به حرف علة أو ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة. نعم. نعم، تلاحظ أن يلعب وينجح ويسافر ويعد ويسأل صحيحة الآخر أو معتلة الآخر؟ صحيحة الآخر، ليس فيها حرف علة، ليس فيها ألف ولا واو ولا ياء. طيب، فحقها أن تجزم بالسكون. نعم، سيعطيك يعني يعطيك الأمثلة الآن. قال: فإذا قلت
نعم، وسيأتي إن شاء الله يعني باب خاص بجوازم المضارع نتكلم عليه إن شاء الله في وقته. لكن ما الشاهد هنا؟ أن الفعل المضارع صحيح الآخر يجزم بالسكون بالعلامة الأصلية، ثم ينوب عنه الحذف في موضعين: حذف حرف العلة إذا كان معتل الآخر، يعني مختوما، إذا كان مختوما بألف أو واو أو ياء، وحذف النون في الأفعال الخمسة التي هي كل فعل مضارع اتصل بآخره ماذا؟ ألف الاثنين، واو الجماعة، ياء المخاطبة. نعم. قال وأما الحذف فيكون علامة لجزم الفعل المضارع المعتل الآخر في الأفعال الخمسة التي رفعها بثبات النون. الأفعال الخمسة ترفع وعلامة رفعها ماذا؟ ثبوت النون. متى ترفع علامة رفعها ثبات النون؟ إذا لم يدخل عليها ناصب أو جازم، وإذا كانت من الأفعال الخمسة. إذا كان الفعل المضارع من الأفعال الخمسة ولم يدخل عليه ناصب ولا جازم، لأن الأصل فيه الرفع. الأصل في الفعل المضارع هو الرفع في جميع الحالات، سواء كان فعلا مضارعا صحيح الآخر أو كان فعلا مضارعا معتل الآخر أو كان من الأفعال الخمسة. الأصل أنه مرفوع. في حال الرفع إذا كان صحيح الآخر يرفع علامة رفعه الضمة، وإذا كان آخره حرف علة لا يحذف حرف العلة. لا يحذف حرف العلة في المضارع إذا كان مرفوعا، وإنما قد تظهر عليه وقد تقدر عليه. وإذا كان من الأفعال الخمسة فإنها لا تحذف النون، تبقى ثابتة. لكن في النصب ينصب الفعل المضارع صحيح الآخر بالفتحة، وإذا كان معتل الآخر فأيضا ينصب بالفتحة ولا يحذف حرف العلة، سواء كانت الفتحة ظاهرة أو مقدرة. أما في الأفعال الخمسة فتحذف النون مع النصب، إذا دخل عليه ناصب أو جازم تحذف. الجزم في صحيح الآخر يجزم بالسكون، معتل الآخر يجزم بحذف حرف العلة. في الأفعال الخمسة يجزم بحذف النون، حذف النون. نعم. وأقول للحذف موضعان يكون في كل واحد منهما دليل على جزم الكلمة. الموضع الأول الفعل المضارع معتل الآخر، ومعنى كونه معتل الآخر أن آخره حرف من حروف العلة الثلاث التي هي الألف والواو والياء. فمثال الفعل المضارع الذي آخره ألف يسعى ويلقى ويهوى وينهى ويشقى ويلقى. طيب لو قيل لك مثلا يسعى المجتهد يعني إلى ما ينفعه، يسعى المجتهد إلى ما ينفعه، ما يعرب يسعى؟ فعل مضارع مرفوع، لا لم يسبقه ناصب ولا جازم، وعلامة رفعه ماذا؟ فعل مضارع مرفوع، علامة رفعه يسعى، علامة رفعه الضمة المقدرة على الألف، الضمة المقدرة على. طيب لو قيل لك لن يسعى، يسعى فعل مضارع منصوب بلن، وعلامة نصبه الفتحة المقدرة على الألف. طيب وإذا دخلنا عليه جازم يحذف حرف العلة، لم يسعى. طيب ما الذي حذف؟ الألف أو الواو أو الياء؟ يعني تكتب هكذا: لم يسعى، يا سين عين. طيب ما حركة العين؟ الفتحة. طيب هذه الفتحة لماذا خصصتها بالفتحة دون غيرها؟ لماذا لم تضعها مثلا كسرة أو تضعها ضمة؟ لأن الذي يناسب الألف هو الفتحة، والذي يناسب الواو إذا حذفت هو الضمة. عرفتم الآن؟ فننتبه لهذا. والذي يعني يناسب الألف الفتحة، ويناسب الواو الضمة، ويناسب الياء. طيب مثلا يدعو، إذا أدخلت عليها لم يدعو، وتحذف الواو وتضع على العين ماذا؟ ضمة. طيب لماذا وضعتها ضمة؟ لأنها تناسب الواو المحذوفة. طيب يرمي، لم يرمي، تحذف الياء وتعوض عنها بكسرة على الميم. طيب لماذا اخترت الكسرة؟ لأنها المناسبة للياء. فيسعى ألف تناسبها ماذا؟ الفتحة، ويدعو واو تناسبها ماذا؟ الضمة، ويرمي ياء تناسبها ماذا؟ الكسرة. هذا ما يريد أن يقوله المصنف هنا فيما يتعلق بالفعل المضارع. اقرأ لي الموضع الثاني يا شيخ.
قال الموضع الثاني. قال الموضع الثاني الأفعال الخمسة التي ترفع بثبوت النون وقد سبق بيانه. ترفع بثبوت النون وتنصب وتجزم بحذف النون. طيب في مسألة الحذف ما الفرق بين معتل الآخر والأفعال الخمسة؟ طبعا في حال الرفع قلت لك كل شيء ثابت، النون ثابتة والضمة على ما هي عليه ولا إشكال. في حال حذف حرف العلة، متى تحذف حرف العلة في الفعل المضارع؟ في حال الجزم فقط، وتبقى في حال النصب وحال الرفع. أما الأفعال الخمسة فلا تبقى النون إلا في حالة ليش؟ الرفع. أما في حال النصب، أو نقول في حال أحسن، في حال الرفع. أما في حال النصب وفي حال الجزم فتحذف. إذن الأفعال الخمسة تحذف نونها في موضعين، والمعتل الآخر في موضع، وهو ماذا؟ الجزم. وأما في حال الرفع فيبقى. عرفتم الآن الفرق؟ يعني لا حذف في حال الرفع، لا حذف في حال الجزم. في حال الجزم مع معتل الآخر لا يحذف الآخر منه إلا في موضع الجزم، ويبقى في موضع النصب وموضع الرفع. أما الأفعال الخمسة فتبقى في وضع الرفع وتحذف في موضعين، في النصب وفي هكذا. يعني تفهم هذه المسألة. فهو هنا ينبه عليها. نعم. ومثالها يضربان. نعم، هذه الأفعال الخمسة. لم تضربا، ما إعراب لم تضربا؟ لم حرف جزم، وتضربا فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون. وأنت إذا قلت فعل لابد أن توجد فاعل. فما الفاعل؟ الألف. الفاعل هو الألف، يعني الألف هذه في محل رفع فاعل. طيب لم يضربوا، ما إعراب يضربوا؟ فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون. لماذا؟ لأنه من الأفعال الخمسة. والفاعل الواو هذه ضمير متصل في محل رفع فاعل، وهو الجماعة. طيب ولم تضربي، ما أصلها؟ أصلها لم تضربين، أصلها لم تضربين، فحذفت النون لأجل الجزم. طيب ما إعراب لم تضربي؟ تضرب فعل مضارع مجزوم علامة جزمه حذف النون. وأين الفاعل؟ الضمير المتصل، هذه الياء ضمير متصل في محل رفع فاعل. ودائما إذا أوجدت فعلا فأوجد له فاعلا، وإذا أوجدت مبتدأ فأوجد له خبرا مهما كان. ما دام قلت هذا مبتدأ لا بد أن توجد له خبرا، وإذا قلت هذا فعل لا بد أن توجد له فاعلا، سواء كان يعني الفاعل مستتر أو ظاهر، سواء كان ضميرا أو كان الذي يكون، لا بد أن توجد له فاعلا، ولا بد أن توجد المبتدأ خبر. بهذا ننتهي من علامات الإعراب: الرفع والنصب والجر والجزم. الرفع والنصب والجر في الأسماء، والجزم في ماذا؟ في الفعل المضارع. ولكل حكم من هذه الأحكام علامة أصلية وعلامات فرعية، وتجد العلامة الأصلية في مواضع والعلامات الفرعية في مواضع على نحو ما تقرر عندكم. عندكم أظن الباب الآتي في المعربات. هذا سنتجاوزه لأنه تكرار لما سبق، وهذا كما قلت لكم في المجلس الأول ما أخذ على المصنف، لكن لأن الهدف تعليمي فكأنه يريد أن يؤكد ويقرر هذه قبل أن يدخل فيما بعدها. سندخل إن شاء الله في اللقاء القادم في الأفعال وأنواعها وأحكام الفعل، ثم ندخل في المرفوعات، أنواع المرفوعات، أنواع المنصوبات، أنواع المجرورات، أنواع المجزومات، ونختم المنهج. ختم الله لنا ولكم بالأعمال الصالحة، ووفقنا وإياكم إلى كل خير، والله أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا أحد عنده سؤال والمريد أن ينصرف، الأمر مفتوح. هل أحد عنده سؤال يعني يريد أن
يسأل. تفضل ذكرني باسمك. تفضل يا عبد العزيز. لا، هو الموضوع المضاف إليه، المضاف يضاف إلى المضاف إليه بمعنى مثلا من، أو بمعنى اللام، أو بمعنى اللام. تقول مثلا قلم زيد، يعني قلم لي زيد، فالجزء الأول مضاف إلى الثاني على معنى اللام. أو بمعنى من، خاتم حديد، من حديد. لكن الصفة تكون يعني قائمة بالموصوف، مما يوصف به الموصوف. مثلا زيد مثلا الكريم، لا ما نقول كريم. لو قلت زيد كريم مبتدأ وخبر، وصح أن الخبر يدرج في الصفة، لكنه من حيث الصنعة الإعرابية لا يكون خبر، إلا من الأوصاف. هو الخبر يكون وصفا، والحال يكون وصفا، والنعت يكون وصفا، لكن ما نريد أن ندخل في هذه المسألة. فلماذا تقول زيد الكريم؟ لأن الصفة تتبع الموصوف، وزيد علم معرفة من المعارف، والكريم لا بد أن تكون ماذا؟ لا بد أن تكون معرفة. ولذلك أنت ما زلت تتطلع إلى ماذا؟ إلى الخبر. زيد الكريم جاء مثلا، ويكون الخبر جملة فعلية. فهمت ولا لا؟ لكن إذا قلت زيد كريم تمت الفائدة. فهذا الفرق بين المضاف والمضاف إليه وبين الصفة. نعم. الله يبارك فيكم، ونلتقي على خير. أطلنا عليكم الليلة، لكن هم يقولون يعني الدرس إلى 2 ساعات لا بأس، لكن يعني حاولنا أن يعني نخلص قبل ذلك، وإن شاء الله في المجالس القادمة سيكون الأمر أخف، لأن هذه كلها تأصيل تعرف يأخذ وقت وكذا. الله يوفقنا وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.